يا بدر ماني عال عال ما دمت تنشد يا رفيقي عن الحال مالي على كتمانها عنك حيلة الصبر عن بوح الأحاسيس قتال والبوح في بعض المواقف في شيلة لو كل ما يطري على البال ينقال ما كنت أحس إنك ثقيلة هبطيت أكافح ضيقة البال بالبال وأدفع بلا هجوسها كل ليلة لين أقبلت مثل السحابة بهمال تشفي غليل اللي تزايد غليلة رعادها خيل انتدابك وتختال وبراقها لمع السيوف الصقيلة طاحت ولو فق من حناياك من زال وسع فضى صدرك الفيضة المخيلة يا بدر ماني عال لو صحتي عال شفني من الصدمات نفسية عليلة هشيل حمل لو يشيل إنها إجبال الله ومانه غير تصبح نثيلة هرمي من هموم الزمن واسحب أدبال وانزل عن الجوكر وغيري يشيله من كثر ما شفت بحياتي من انذال بديت أشك إن نذالها فضيلة من كثر ما شفت بحياتي من انذال بديت أحس إن نذالها فضيلة مطاح من عيني رجل طاح ورجال يا ابن حنيف ما هي قليلة أقرب من اللي قالهم ضمن ما قال ركان بن حثلين راع الجزيلة هذا ولد عم وهذا ولد خال أقرب من اللي قالهم ضمن ما قال ركان بن حثلين راع الجزيلة هذا ولد عم وهذا ولد خال وهذا صديق ما ندور بديله سبحان منه يا بدر بدل الحال وحط الجفا بين الخليل وخليله هذا الزمن يبغى له لسان دلال من يستحي هالوقت واعز تيله وقت به الراعي غدا راعي ادلال كل على طاريه ينفض شليله من كان ساسه للرداء مضرب امثال اليوم يحسب من كبار القبيله المال يا ابن حنيف ملعون ابو المال ذل العزيز وعز ناس ذليله المال يا ابن حنيف ملعون ابو المال ذل العزيز وعز ناس ذليله